السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة شيوات أم البنات، دائما متنوعة. نحضر معكم اليوم هاد البريسات، كيجيو خفاف وكيجيو زوينين وبنان. نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. كنحتاجو في المقادير 3 الكيسان ديال المدافي، كاس ونص ديال سنيدة، نص كاس تحدف ليا من الفيديو، كاس لاروب ديال الزيت، ساشي ديال أرز زهر، دانون طبيعي مسوس، شويه ديال الملحه، جوج صفر ديال البيض كنحتفظ بهم، كنديرو غير الابيض ديال البيض، معلقه كبيره ديال خميره الخبز، ربعه ديال الفينو، كنزيدو الدقيق، كنخلطو العناصر مع بعضياتهم، كنزيدو ساشي ديال خميره الحلويات، كنبقاو نزيدو الدقيق بشويه بشويه وحنا تندلكو. اللي عندها العجانه يمكن ليها دير العجانه، حسن ليها حيت شويه كيبغي يدلك هاد القرص حيت فيه الفينو. كنبقاو نضيفو في الدقيق وحنا كندلكو. من بعد ما دلكنا العجينه ديالنا كنضيفو معلقه كبيره ديال الزبده، كندخلو الزبده في العجينه مزيان وحنا تندلكو. من بعد ما دخلنا داك الزبده في العجين ديالنا ودلكناها مزيان، غنديروها في هذا الاناء ونغطيوها ببلاستيك ونخليوها تخمر. من بعد ما خمرت لينا العجينه غنخويو منها داك الهواء اللي تكون فيها، وندوزو نكونو كويرات مع بعضياتنا يكونوا متوسطين في الحجم. كنستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا العجين ديالنا كامل. من بعد ما كورنا العجين ديالنا نخليه يرتاح شويه وندوزو نبسطوه. ضروري ما تبسطوهم باش ما يجيكمش غلاظ بزاف ومدقسين.
من بعد ما بسطنا العجين ديالنا نخليهم يخمروا شويه. ملي خمروا ندهنوه بداك الصفر البيض اللي احتفظنا به، كنضيفوا عليه شويه ديال الخل. من بعد ما دهنا القرص ديالنا ندوزو نزينوه بشويه زنجلان. نكونوا دابا سخنا الفران. ملي ندخلوهم نقصوا عليهم شويه الفران ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. بالصحه والراحه، ونتمنى تجربوهم ويعجبوكم.